رأيتكن أكثر أهل النار وإن أقل ساكني الجنة هم النساء. وعلاش بديت بهذين الحديثين اللي قالهم النبي صلى الله عليه وسلم؟ تبعوا الفيديو للاخر راكم راح تعرفوا علاه. نحكي على نفسي، انا ولا مرة في حياتي شفت راجل اعترض وقال وعلاش لازم نكون انا هو القيم، علاش لازم انا نصرف على الزوجة تاعي، وعلاش لازم انا نصرف على اولادي، علاش. والله غير ما تقعدوش تشاهدوا بقية الفيديو تاعو، قسما بالله لا خرطي في خرطي. يعني شوف شوف يا رب، المفاهيم اللي تهضر بها هذيك في المجتمع نتاعك، المفاهيم اللي تهضر بها هذيك، الراجل علاش انا نصرف وانا ما راهاش كاينه حتى الان في المجتمع نتاعك، وراك تغرد خارج السرب. في المجتمع تاعك المراة راها عندها CDI وراه عندها poste budgétaire وراه تضرب لك من 4 ملايين 5 ملايين في الشهر، وراها عندها الكريدي وراه عندها ال compte bancaire وراه عندها l'auto وعندها كيسموه. واش راك تهضر؟ واش راك تهضر؟ نقولوا المفاهيم هذه خاصة بالمجتمع تاعك، وكي نهضروا على الجزائريين خاصة بالحومه نتاعك، بالدوار نتاعك، بال village نتاعك، فاهمني ولا لا؟ يعني ما خاصهاش حتى بالمناطق الاخرى من الوطن. إيه، هبل ما راكم تجيبوه هذا. تروح غير السعوديه، المفهوم هذاك تهضر به ما كانش. السعودية تقريبا 80% ولا 90% من النساء مرفهات، عندهم دراهم وعندهم كيسموه اللي تعيش به انت في 5 سنين هي ديرها في shopping، في خرجه، فاهمني ولا لا؟ اذا المفهوم اللي الراجل يصرف كداش منه ويتعب وعلاش دائما ما يقولش est-ce que صعيبة هذه؟ est-ce que صعيبة؟ انا قلت لكم انتوما غادي تقضوا على الدين بخطابكم الركيك والتغريد خارج السرب، راك فاهم ولا لا؟ يعني مثل اي امراة في الجزائر تكون تسمع لك دروك، فاهمني ولا لا؟ وما احنا عندنا نساء الجزائر في الجزائر ما عدا منصب رئيس الجمهورية اللي مازال ما داروش، اللي مازال ما شغلوش. كتسمع لك هذا واش يقول هذا؟ انا نخدم على راسي، انا عندي 6 ملايين 7 ملايين في الشهر، انا ادير شركة، انا رئيسه قسم في ادارة، انا divisionnaire تاع la police، انا واش يهضر هذا؟ واش يقول؟ ولا راك تخاطبوا هذيك الفئة الهشه مساكن، النساء مساكن اللي الله غالب عليهم، راك فاهم، في بعض المناطق اللي مازال محطمين مساكن. ونتمنى هذا تحكي مع هذوك. ها هي قال راني نحكي على هذه المنطقة هذه ونجيو معاك. شاب هذا jeune، هذا شتا كيدير الشعر طويل واللحية تبارك الله، سيدي باغي داخل ويو ديك الرتيله، يا ديك معشه، تعرف ولا قونده، تعرف ديك الرتيله هذيك قونده معشه مفرخه. علاش الراجل ما يقولش؟ دائما سمعنا الراجل يقول علاش انا قوام وعلاش انا نصرف ولا هذا مفهوم قديم. هذا صاير تبدل كاع في العالم وفي الجزائر، راه على بالك راه يتبدل، غادي يتبدل 100% 360 درجه قبل ان يرتد اليك طرفك. تعاود تقعد من بعد تشوف فيديو، تعاود تقول يا رباني واش كنت نهضر انايا، شو الحالة وتسيني كنت نقولها. يا فونا بالتبخري، واكبوا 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 الحاضر تاعكم، واكبوا الحقبة الزمنية تاعكم. الرب حتى بالخطاب الديني ارتقيوا به لي باش يوالم الحقبة الزمنية تاعكم. 2025 الطريقة كيف تحسب يهضر في الثمانينات وما كانش يهضروا هكا الناس، على بالك ولا ما بالكش؟ غير ملي جا الارهاب قلب كل شيء ومنا وجبدنا frein à main وقعدنا bloqués. هذا ما كان. ما فيك حيبيه خراي.